وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ امور هانيه البنات. اليوم غادي نشارك معكم دي ميني كيش غنصايبهم. غنديرهم بلا داند ولا بيشاميل وشويه ديال الفرomاج هكا من الفوق. المهم غنعطيكم المقادير ديال لاباط ونخدمها معكم ومن بعد ندوزو للحشو. اول حاجه في المقادير عندنا 300 غرام ديال الطحين، يعني اللي ما عندوش الميزان زلافه عامره، هي كيف كتشوفوا عامره بومبي، زلافه اللي كتهز 250 غرام وغتعمروها مزيان، يعني غتبومبيوها هي 300 غرام. الزبده عندنا هنا 100 غرام، 100 غرام الزبده تكون بارده مزيان، تجبدوها من الثلاجه فوق اللي غتحتاجوها. عندنا بيضه، عندنا 2 معالق كبار ديال زيت البلديه، عندنا مليحه، واحد معلقه صغيره الملح. وهنايا استعملت انايا عندي صوص ساموراي، خديت معلقه صغيره ديال صوص ساموراي. هي من الاحسن تستعملوا لا موطارد، ولكن انا ما عنديش لا موطارد، استعملت صوص ساموراي. دابا ندوزو للطريقه ديال التحضير. غناخذوا الطحين نديروه هو الاول، 300 غرام ديال الطحين، غنزيدوا عليها 100 غرام ديال الزبده مليحه، 2 معالق كبار ديال الزيت بلديه، هاد لاصوص اللي عنده صوص هذا اللي عنده لا موطارد يستعمل لا موطارد. غنخدموا هاد الشيء هذا مزيان بيدينا، نخدموا الزبده مع الطحين، نبقاو نخدموا فيها مزيان مزيان حتى ترمل لينا، وعاد غنضيفوا البيضه. هنايا رملنا داك الطحين مع الزبده مع داك الزيت، هانتوما كيفاش كيجي مرمل. دابا غنزيدوا عليه ديك البيضه، هي باش غادي نجمعوه، ديك البيضه هذه هي باش غنجمعوه بحال هكا. نبقاو كنحركوا فيها حتى غيتجمع. الا شفتوه ما تجمعش ليكم تقدروا تزيدوا واحد شويه ديال الحليب، ولكن انا كنظن غيتجمع، يعني ما غيحتاج لا حليب لا والو، هو بدا كيتجمع دابا نيت، ما غيحتاجش لكم الحليب. هانتوما انا ما غنقطعش لكم الفيديو باش تشوفوه بانه غيتجمع، ما غيحتاج لا حليب لا حتى شي حاجه. هاد المقادير اللي عطيتكم راها مضبوطه، استعملوها. قلنا 300 غرام ديال الطحين، 100 غرام ديال الزبده، 2 معالق كبار ديال الزيت، معلقه صغيره الملحه، ومعلقه صغيره ديال لاصوص، ولا المهم صوص الجيريان، صوص ساموراي، بغيتو ديروا لا موطارد، المهم اللي عنده شي حاجه يديرها. هانتوما شوفوا راه تجمعات، هانتوما راه جمعت راسها. ديروا لها غير هكا، ما تدلكوهاش باش ما تطلقش ديك الزبده، باش ما تطلقش. هادشي اللي بقى في القاع نهزوه. هانتوما غير بحال هكا تجمعوه. انا راه ما قطعتش لكم الفيديو باش تعرفوا بان راه المقادير اللي عطيتكم راهم يعني مناسبين لهاد الوصفه، بلا ما غتحتاجي تزيدي الطحين ولا تزيدي الحليب ولا تزيدي شي حاجه، ما غتزيدي حتى شي حاجه ان شاء الله، وغتصدق معك الوصفه 100%. المهم ها هي جمعناها. شنو غنديروا دابا؟ غنديروها في واحد السلوفان وغنخشيوها في الثلاجه واحد شويه، واحد الساعه ولا نص ساعه على حسب الوقت اللي عندكم صافي. وغادي تجبدوها باش غنستعملوها، وغنوريكم كيفاش غنستعملوها. هانتوما هي العجينه تجمعات، غنلويوها في السلوفان. بالنسبه لبنات الحشوه، عندي هنا 2 بصلات كبار مشلوطين رقيق، عندي هنايا شويه ديال لاداند، كل واحد يدير الكميه اللي بغا. هنا درت 15 درهم ديال لاداند. عندي شويه ديال البزار، معلقه نص معلقه صغيره، وعندي معلقه صغيره ديال الملحه، وغنحك واحد 4 كوزه
صافي هادو هما المقادير، ما كاينش كثره ديال التخربيق ولا هذا، راه كيجي بنين وكيجي فن المذاق ديالو غير بهاد الكوزه. الا بغيتو تزيدوا ورقه سيدنا موسى حتى هي تقدروا تزيدوها، انا ما غنزيدهاش دابا، غنزيدها في لاصوص بيشاميل. هانتوما غتشوفوا. اول حاجه غنديروا الزيت، ناخذوا الزيت نديروه هنايا في المقله، نديروا كاس زيت في المقله، غنزيدوا عليه البصيله، غنزيدوا عليه الملحه، شويه ديال البزار، غنزيدوا عليه الملحه وبزار بحال هكا، غنديروه فوق البوطه حتى تهبط البصله، وعاد غنزيدوا عليها لا داند ها هو، ونزيدوا عليها ربيع ديال الكوزه. هنا البنات طيبنا الحشوه ديالنا، ها هي وجدات، غنخليوها على جنب تبرد، وغندوزو لاباط باش نجبدوها من الثلاجه ونبداو نخدموا فيها. البنات من بعد ما صايبنا هذوك لاباط هكا في ليمون، غنتقبوها مزيان من الجناب ومن كل شيء باش ما تنفخش لينا، وغنخشيوها في الفران يكون مسخن من قبل، يكون سخون مزيان باش العجينه ما ديفورماش، ما تعواش لينا، المهم تبقى شاده الفورمه ديالها. غنشعلوا لها من الفوق ومن التحت حتى 15 دقائق ماكسيموم، حيت راه دغيا غطيب، ما غتاخذش لكم الوقت، ما تخليوهاش حتى تحمر مزيان، حيت غتعاود نعمروها ونعاودو نطيبوها طيبه اخرى بحال هكا. كنهزوها كنبقاو نتقبوا فيها من الجناب ومن الوسط من كل شيء باش ما كتنفخش وما كديفورماش لينا العجينه هكا. وغنخشيوها في الفران كما قلت لكم مسخن مزيان على درجه حراره تكون شويه مرتفعه، ما تكونش عاوتاني سخونه بزاف باش ما يتحرقش لكم هادشي، ولكن شويه كوميم. المهم غنخشيها دابا في الفران ونرجع لكم بعد ما طيب. البنات ها هما لي كيش ديالنا وجدوا، غنسوس لكم وحده تشوفوها، ما كنخليهمش يتحمروا بزاف حيت غادي يطيبوا عاوتاني طيبه ثانيه، غيدخلوا الفران مره اخرى. البنات بالنسبه للمقادير ديال لا بيشاميل، عندنا هنا السطرو ديال الحليب، عندنا وريقات ديال سيدنا موسى ولا ورق الرند، عندنا هنايا معلقه كبيره ديال الزبده، شويه الملحه، والملحه ردوا منها البال، حنا دايرين الملحه في الحشوه ودايرين الملحه في لاباط، فما تكثروش الملحه بزاف. عندنا هنا 3 المعالق كبار ديال الطحين. نوريكم الطريقه اللي كنخدم بها انا. كندير الطحين على لا بيشاميل، عفوا على الحليب، كنزيد عليه مليحه، كنحركو مزيان، غنحركو هاد الطحين مع الحليب مزيان مزيان حتى ما يبقاش فيه هذوك الحبيبات.
المهم كل واحد وطريقته البيشاميل. كاين اللي كيدير الزبده هي الاولى وكيدير معاها هذا الطحين وكيقليهم مزيان حتى يتحركوا مزيان مع بعضياتهم، كتضيف عليهم مقادير اخرين. المهم انا هذه هي طريقتي في البيشاميل وكل واحد وطريقته. هكا كنحركوه مزيان مزيان، الحليب يتحرك مع الطحين حتى ما تبقى فيه حتى شي حاجه، ما تبقى فيه لا كوته لا والو. هكا نحسوا به يتحرك، نضيفوا ليه الزبده. ها هي انا راه يد كنصور بها قدام بها. المهم نضيفوا ليه هكا الزبده وريقه سيدنا موسى، وغنديروا كل شيء فوق البوطه مع التحريك المستمر، ما نتحيدوش من حداها. ها هي ما نحيدوش من حداها حتى تعقد. خليكم معنا. يا لاصوص بيشاميل ديالنا ها هي اخترات، هانتوما كيفاش كتجي. وهنايا عندنا الحشوه. دابا انا شنو كندير؟ بامكانكم تهزوا الحشوه كتحطوها في ليكيش هنايا وكديروا فوق منها لاصوص بيشاميل اللي هي هذه. انا لا، كناخذ الحشوه كندير فيها، كنصفيها شويه من هذا الزيت، كنديرها تسقطر في شي صفايه، وكنزيد عليها لاصوص بيشاميل الكميه اللي غتخصني، ومن بعد كنعمر بهم ليكيش باش بحال هكا مين كتاكلي ليكيش كتاكلي فيه لاصوص بيشاميل داخل، ماشي غير من الفوق، يعني ماشي غير تبقى من الفوق.